عندك انا من امس واليوم انقلبت بالدراجه، قلبتني العاصفة، ما طالع على المنشورات هاي مال الانواع الجوية. اتتكم امطار غزيرة لم توصف في التاريخ منذ 40 عاما. سيدخل المياه عليكم من حدر البيبان، ستنزل اليكم من الاسطح، ستفيض البيوت، ستتهجر. شنو الطريقة؟ زلازل، وواحد مطلع له ثلجه اكبر، هاي طاحت علينا. عمي شنو السالفة؟ مكسريننا من الصبح لهاي وداخلين الدار والفروخ من طاره فوق السطح، خاف زرف، خاف فتحه، خاف شو شنو، وواقفين له. ستنزل اصوات من السماء، ستنزل زلازل. فحق هذا العباس وداخلين رعب. ول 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 الله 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 الله.